ولا مشكلة، ولا مشكلة، ولا مشكلة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حبيبي، شلونك؟ شلونك؟ زين. قالوا لي عليكم خوش شركة ممتازة وجيت انت أحسن. لوقي. لا حبيبي، انا مو لوقي. لا والله انت لوقي. بس افتهمني. انت لوقي مبين. مو لوقي. مبين، لا والله. يلا، انا لوقي. لا، انت مو لوقي. انا لوقي ومو لوقي. لا، اريد تمام. احجز يمكم. تفضل قول، شو تريد؟ اريد احجز يم البيروت. بيروت؟ والله مصر مقطع. حبيبي، انا اريد البيروت مو مصر. ثاني شيء، هي مو كي حتى تقبط. انت وشك مع مصر؟ احجز لي البيروت. انت اخي. مو تاخذ وتروح وياك لو لا؟ ما عليك بوجهي، احجز لي البيروت. ليش ما تروح اذربيجان؟ حبيبي، ما اريد اذربيجان. اذربيجان بعد. اعطيك رايي بيها حلوة، بس ما اريد، انا اريد اروح البيروت. بعد عرفتك تروح بيروت، عندك ظروف خاصة، مو تريد تروح العشاب. حبيبي، ما عليك، انا اريد اروح البيروت. تحجز لي البيروت لو اروح؟ روح. وين؟ روح، امشي بالسرعة تعال. حبيبي، انا سالت عليكم، قالوا خوش شركة. انت والله لوقي، عرفتك لوقي. حبيبي، مو لوقي، بس اريد احجز يمكم. تحجز لي لو اروح؟ وين تريد تروح؟ لاذربيجان.